رب زدني علما. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. رب اغفر لي ولوالدي رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ابن لي عندك بيتا. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها. لا بأس طهور إن شاء الله. اللهم السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. نسأل الله لنا ولكم العافية. وبصوم غد نويت من شهر رمضان. اللهم إني لك صمت وبك آمنت وعليك توكلت وعلى رزقك أفطرت. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني.